كل يوم عند أبو حشر في بيته، يوم عندي ويوم عنده ويوم عند غانم، بس في محل أبو حشر. الله يعينكم جميعا. حنا وياك. بسم الله بسم الله بسم الله. هلا بأساه، سلامة الأسفار وشهرك مبارك. الله يسلمك من الخطر والنار ويبارك فيك ويجعلنا وياك ومتابعينك والمسلمين اجمعين من المقبولين ان شاء الله. امين امين. لا تنسون تحتسبون فيها الاجر، الله يكتب اجر الصيام والقيام وعسى. ابو حشر، هلا هلا يا بدر، اسال الله ان يجعله محلا عامر ويصلح لك النية والذرية. واضح ان دعوتي صابت. ترى الفطور ما هو عندي الحالة، الفطور اللي الله يكثر خيركم جميعا. الله اكبر. والله صح. والله طيب هذه ليش كسبت؟ عبودي وين؟ ما خلى عبودي ولا تجاب راسه، خلى عبودي لا تجاب راسه. شوي خل خل. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق يا رب العرش العظيم. طيبين يا هلا مساء النور. الأذان أذن له دقيقة، والتأخير عنده وعند بدر اثنين. هذا بدر اللي نقول بيحافظ على الأمور بيرتبها. أبوي أنا جيت جامع أبوكم لا تقولون لي شيء. لا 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 لا، تفضل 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 تفضل. الله يكثر خيرك أبوي. الله يحييك الله يحييك. اجلس يا فخر، اجلس يا فخر، ازعجتنا. يا دنفوس يا دنفوس فخر. شهركم مبارك جميعا. امين اللهم امين. نسال الله ان تكونوا من المقبولين. اللهم امين. وعامة المسلمين. يلا حيك يلا حيك. بسم الله. بعدوا عن جدكم. فخر واشتغل. صب لك هذه شوي شوي، بصب لك لين تروى ان شاء الله. من هذه؟ خلهم يتدلعون على جدكم. الله يهديك. ليش؟ لا.